بما ان السلعة اللي كنا جبنا تسالات وكسبنا clients جداد، قررت انني نكبر الطابله ونشري contreplaqué اللي هي كبيرة باش نزيدو سلعه جديدة ونزيدو شكال جداد. المهم، الطابله اللي شريت هي هذه. الطابله اللي شريت كيخصها سلعه جديده، والمفاجاه الكبيرة انهم صوناو عليا دابا في البوسطه، قالوا لي اجي لعندنا باللي راه جاتك واحد الامانه. هاد الامانة غنمشيو نشوفوها جميع. وقيل الامانة ديالنا هي هذه واقيلا. المهم، الامانة ديالنا الاخوان ها هي هذه. اخوان، ما تخيلوش معايا شحال لقيت جاياني في هذه الامانه. جايين تقريبا 3000 درهم. الحمد لله، بدينا من والو، بدينا ب 500 درهم توصلنا 3000 درهم السلعه، وحنا غاديين مازال مستمرين. الله يسهل ليمون الجميع، غير بدا ما تحبش، وان شاء الله ما يكون على خير.